في أول ظهور إعلامي له معنا ومع حضراتكم الأستاذ علي أبو النجا المتحدث الرسمي باسم القلعة البيضاء أو نادي الزمالك. هنعرف منه آخر المستجدات إيه، وأيضا حالة اللغط والناس اللي بتحاول تدخل برضو توقع في وتعكر صف العلاقات ما بين أعضاء مجلس الإدارة الأعضاء والرئيس، ما بين النادي ومشجعيه، ما بين اللعيبة. يعني حالة غريبة، متحدث رسمي واحد تخرج على لسانه كل ما ينشر ويكتب ويقال حول نادي الزمالك رسميا، عدا ذلك فهو باطل ولا اساس له من الصحه. اهلا بحضرتك. اهلا يا استاذ صالح. اهلا بحضرتك. اهلا استاذ علي. صرحت استاذ علي ان ما نشر في جريده المصري اليوم عن موقف مجلس اداره نادي الزمالك من احداث بورسعيد عاري تماما من الصحه. عايزين نوضح ما نشر، وهل هو رأي مجلس الإدارة أم رأي شخصي؟ عايزين نوضح بس يعني الحقائق للناس عشان اللي يقصد يعني شر في عودة العلاقات الحميمة بين الناديين الكبار الأهلي والزمالك فنتجنبه ونبدأ في مسيرة الحب والود اللي بدأوها فعلا رؤساء النادي سواء الأستاذ ممدوح عباس والكابتن حسن حمدي وكل من هو مسؤول في النادي الأهلي والزمالك. اولا حضرتك احنا عارفين ان حادث بورسعيد حادث مؤلم والاول من نوعه في تاريخ الرياضه المصريه. عقب هذا الحادث مجلس اداره نادي الزمالك بقياده الاستاذ ممدوح عباس خد موقف مع شهداء الرياضه، مع شهداء مصر. الموقف مش باصص لاهلي والمصري والاسماعيلي، الموقف باصص على ان الرياضه ينتج عنها قتل وموت. وهنا كان موقف نادي الزمالك من منطلق تربوي واخلاقي، انه تضامن مع الشهداء اللي ماتوا، مع اهالي الشهداء اللي ماتوا، وكان من هذا المنطلق اصدر بيانه وتضامن مع النادي الاهلي في حداد 40 يوم. انه ضد كده، ما هوش ضد بورسعيد، ما هوش ضد النادي المصري على الاطلاق، ضد موقف حصل ما شفناهوش في الرياضه قبل كده ولن نقبله. تعاطفا مع حدث مأساوي. بالظبط. ما نشر في الجريده اللي حضرتك ذكرتيها، وانا يمكن بستغرب في الاعلام بعض الصحف او الاجهزه الاعلاميه سواء مقروءه او مرئيه، بعضها بجده بيتناول نادي الزمالك بشكل غريب شويه. الرياضه مش كده، والرياضه فيها قلعتين كبار ونحترم كل الانديه الاخرى. تمام. لكن انا اللي افهمه ان الالم وصاحب الالم يجب ان يكون اذا كان ناقد فيبقى بناء. تمام. واذا كان مؤيد خلاص يقول رايه، انما اللي انا ما افهموش ان تبقى البلد في حاله اضطراب والبلد عايزه يعني محتاجه للاستقرار، ونيجي في مجال الرياضه اللي بيعشقه ملايين المصريين ونحدث من خلاله اضطراب والبلد مش ناقصه. هنا بقى فين امانه القلم وفين الامانه في الخوف على الوطن نفسه اللي بنناشد كل من له دخل في مجال العمل السياسي ان يتريث وان يحافظ على الوطن. لما اجي اطلع بتصريح فحواه انه مثلا الزمالك موقفه اختلف، كون ان في هذا الحديث اتاخد عن عضو مجلس اداره، عضو مجلس اداره له راي انا اعرفه، انه قصده سيد اللواء صبري سراج قصده ان احنا نقف عن الحديث اللي بيسخن الامور. وان كفايه كده، وان القضاء ياخد مجراه، لكن لم يتكلم على الاطلاق ان الزمالك غير موقفه او موقفه. ولما اتسال قال موقف مجلس اداره نادي الزمالك معروف، ولم يختلف معايا. حاولوا ان احنا طبعا علاقتي باللواء صبري سراج فوق الكلام ده، والتقينا امبارح مفيش حاجه خالص، يعني حتى الموضوع ما خدش مننا وقت يعني. وطلعنا بيان بناء على قرار او على راي مجلس الاداره. اصدرت بيان بقول فيه ان موقف مجلس اداره نادي الزمالك برئاسه الاستاذ ممدوح عباس لم يتغير ولن يتغير من هذا الحدث. تمام. ده اللي على لسان حضرتك، ولكن راي شخصي بالنسبه اللواء صبري سراج، وله كل الاحترام. ما اعرفش ايمن يعني يجيب لنا حتى اللواء صبري سراج على التليفون، وانا اعرف برضو ان هو يعني شخصيه محترمه وشخصيه لها راي واضح. اللواء صبري سراج قصده يا استاذه هناء ان احنا الموضوع ده خد اكتر من وقته، زي ما سمعتكم بتقولوه في الفقره اللي قبلي
مع الاستاذ سامي العدل خد اكتر من وقت، واحد المداخلات احدى المداخلات قال كده كفايه، عايزين الامور يعني نفتح المواضيع اللي تهدي، اللي تجمع الشمل، اللي تلم الشمل. مصر كلها دوله واحده، ما فيش حاجه اسمها بورسعيد واسكندريه والقاهره. صح. احنا شعب واحد، وفي اشد الحاجه الى الوحده الان، في اشد الحاجه الى الكلمه الواحده الان، والى نبذ الخلافات. وانا رايي كل اعلامي امين وهم كثيرون، سواء اعلام مرئي او مقروء او مسموع، يجب ان يكون اتجاه حريصه مهما كان نوع ما يمارسه في الاعلام الى وحده الصف ونبذ الخلافات. مصر تمر بمرحله من اخطر ما يمكن لم يسبق ان مرت بها حتى في وقت الحروب. تمام. طيب خلينا نتحول للمستحقات الماليه، والناس برضو في من 5 شهور الناس ما خدتش مستحقاتها الى الان، وقالوا ان مع قدوم السيد ممدوح عباس مرة أخرى لتولي رئاسة النادي مش هيبقى في أي مشاكل مالية، ولكن ما زالت المشاكل والحديث عن المال والمستحقات مستمر. أستاذ طارق، أنا كنت أمين صندوق نادي الزهور دورتين. تمام. لم أرى مجلس إدارة بأكمله من رئيسه الأصغر عضو فيه يتفانى في عمله ويعطي ولا يأخذ ويوجد بدائل في عز الأزمات بقدر ما رأيت في هذا المجلس. وأعضاء نادي سامعيني وعارفين أنا بقول إيه. 2، أنا في اعتقادي إن أقل الأندية تأثرا بالظروف الحالية الزمالك. ليه؟ لكن الإعلام ليه؟ بعض الأجنحة الإعلامية بتتجه للزمالك بأي شكل، عايزة الزمالك متورط، عايزة الزمالك عليه فلوس، عايزة الزمالك ما صرفش مستحقات. طب إليك الحقائق. اتفضل. كل المدربين صرفوا جزء ليس قليل من مستحقاتهم من في الاسبوع اللي فات. لعيبه الزمالك كلها نفس الكلام. العاملين واخدين، كل عامل وكل موظف في الزمالك واخد مرتبه. ولا توجد اي مشكله رغم الظروف اللي احنا فيها. توقف البث، توقف الرعاه، توقف الكوره بكل ما تحوي هذه الكلمه. شلل تام في المنظومه الرياضيه، وعدم استقرار الرياضه بينعكس على السياحه والاقتصاد وعلى على كل حاجه في البلد. يعني ما فيش رياضه على دوائر متداخله. وانا برضو يعني بالمناسبه بستغل برنامجكم العظيم ده، ويعني بقول لسيد وزير الداخليه مش معقول الامن المصري مش عارف يحمي مباراه عشان اوقف رياضه كده. مش معقول مش قادرين تحموا تدريب. يعني فريق داخل بطوله افريقيا، ده حتى مباراه انبي يعني لسه في كلام انها تقام ولا لا في مصر في ملعب بيترو سبورت ولا في احد ملاعب القوات المسلحه. يعني لسه في لغط على مباراه المفروض ان هي دوليه. استاذ هناء بيقولوا لنا ما تتدربوش. التدريب لا. طب ازاي ما تدربش وانا هواجه داخل بطوله افريقيا؟ ما تتدربوش ايه؟ وازاي وزاره الداخليه ده خطابات في مصر رسمية؟ ما تقدرش خطابات يعني رسميه من الامن لكل الانشطه الرياضيه انه ما يعني مش حكايه يعني ده يعني زياده شويه. وانا اعتقد الداخليه بخير عن كده يعني. اعتقد وزاره الداخليه بخير عن كده. واعتقد ان احنا لابد قدام العالم يبان ان احنا امننا مستقر وامننا قادر، لان الصوره كده مش حلوه. تمام. اخبار القناه الفضائيه لنادي بدانا العمل فيها وكراسه الشروط يعني جهزت وان شاء الله تعرض قريبا. تمام. طب ده حاجه يعني خبر طبعا خبر سار بالنسبه لنادي الزمالك. الزمالك بيتحرك ال3 شهور اللي فاتوا. حضرتك لو جبت اي عضو على الهوا دلوقتي. طب دي حاجه كويسه ان انت قلت الزمالك لم يتاثر بالازمه الماديه، ولو ان كل انديه مصر متاثره بالازمه الماديه. فاذا كان حد بيتناول الزمالك بما انه قلعه او مؤسسه رياضيه كبيره، واعتقد انه دايما ده ضريبه المؤسسات الرياضيه كبيره سواء اهلي او زمالك، بمجرد خبر صغير كده فلازم بيسمع. لكن انا اعتقد وعايز اخد رايك بعوده المجلس المنتخب والاستاذ ممدوح عباس، الدنيا الحمد لله استقرت، وانا عارفه ان الامور الاداريه بتؤثر في كل النواحي الفنيه في نادي الزمالك. شايف يعني الزمالك رايح على فين الفترات القادمه؟ حضرتك لما نتكلم على نادي الزمالك هنتكلم على حاجتين. نادي الزمالك لاعضائه، ونادي الزمالك الكوره وجماهيره. نادي الزمالك في ال3 شهور ما حدث من تغيير فيه. اي عضو لو سالته كان موجود في النادي ال3 شهور دول، التغيير يعادل يعني صعب انه يحصل في سنه وفي سنتين. ما حدث في النادي في كل اركان النادي، في كل اركان النادي. تمام. الامور اختلفت يعني كلها. تمام. وانا بقول كلام سمعاه اعضاء نادي الزمالك وبشكل يعني بنحمد ربنا انه غير عادي. طيب. ما ينتظرش انه يحصل في سنه.
في حاجه بس ما قلتهاش للاستاذ طارق وانا بتكلم. الشهرين اللي اندفعوا المجلس الحالي اخر المرتبات قد ايه؟ المجلس راجع بقاله 3 اشهر. معايا حضرتك؟ اللي اتاخر قبل كده ما كانش مجلس الاستاذ ممدوح عباس. ايوه. يعني يعتبر مجلس الاستاذ ممدوح عباس كده صرف مستحقات الفتره اللي قعدها. ايوه. مفيش تاخير خالص. تمام. رغم ما تعانيه الدوله كلها، هاتي لي حضرتك مؤسسه واحده في الدوله مستقره ماليا، ومع ذلك نادي الزمالك يقف على اقدام ثابته بفضل فاعليه مجلس اداره واللجان اللي بتعمل معاه. في لجان متطوعه الحقيقه بتعمل بكل جد وبكل اجتهاد وفكر متطور جدا في تنميه الموارد والامور الهندسيه، يعني الحقيقه ممتاز. ناحيه الكوره يعني الجهاز الفني كابتن حسن شحاته يعني وكل اللي مش عايز كلام في كل اللي الفني. يعني كل اللي عايزينه متوفر. تمام. طيب اخيرا موضوع ال 22 محل اللي في سور النادي والانذارات اللي بتتبعت للناس والناس ما بتسددش، موقف مجلس الاداره اخيرا. لا سيادتك تقصد ال 22 محل اللي جوه مش اللي بره. تمام. ولا تقصد اللي بره؟ اللي بره الناس بتسدد عادي. لا اللي عليهم مشاكل اللي ما بيسددوش. مفيش مشاكل حضرتك. هو في ناس بس في انذارات راحت والناس اتاخرت في السداد، بعتنا لها عشان تسدد. تمام. اللي مش هيسدد بنغلق المكان، المنفذ بيتقفل. بالتاكيد هناك الكثير من المواضيع تخص القلعه البيضاء، لكن يعني استاذ علي الوقت دهمنا زي ما بنقول، لكن بالتاكيد هيكون لنا لقاءات ثانيه والكثير الحقيقه دائمه بقى لقاءات دائمه. ده الراجل متحدث اعلامي باسم النادي فكل حاجه انا كنت منه. ويمكن اول ظهور ليك استاذ علي على لا حضرتك انتوا جيتوا عندي صورتوا معايا قبل كده. لكن هنا تقريبا اول ظهور ليك عندنا، شرفتنا ونورتنا الحقيقه. وكان في كم كبير الحقيقه من التليفونات استاذ ابو عمرو من القاهره، لكن الوقت سرقنا الحقيقه. نشكرك وكل ما طيبه لنادي الزمالك ان شاء الله وكل الانديه المصريه بالتوفيق في المرحله المقبله. ويمكن يا طارق انا عايزه انهي بس بكلمه، مش هاني انا هديك النهايه عشان ما تقلقش. لا مش قلقان انا متوتر بس. لكن انا بقول انه يمكن المكالمه اللي جات لنا الصغيره من الاخ سعيد اللي لخصت لنا الموقف. مصر فوقه، يعني رجال مصر شباب مصر في بورسعيد وفي القاهره وفي الاسكندريه وفي كل مدن مصر، فوقوا بصوا لمصلحه بلدكم. سيبوا الجاني ياخد عقابه، سيبوا اذا كان في عقوبات في لجنه تظلمات الاتحاد الدولي وفي المحكمه الرياضيه، خلوها تاخد هي القرارات المناسبه طالما قرارات اتحاد الكره او لجنه تسيير الاعمال اللي يمكن اللي في لغط كبير عليها ان هي الحقيقه قراراتها متاخره وهشه ما عجبتش الطرفين. سيبوا الناس القضاء ياخد مجراه، وخلوا بالكم من بلدكم، خلوا بالنا يعني كلنا من بلدنا عشان مصر غاليه جدا مش عاوزينها تروح مننا. نصحى شويه يا شباب مصر كلنا في كل مدن مصر. خلونا مشاهدينا نوجه يعني تهنئه واجبه للزميل طارق رضوان لتوليه رئاسه المركز الاعلامي للنادي الابيض نادي الزمالك، وايضا اسامه ابو زيد الصحفي رئيسا لتحرير المجله، ومحمد الدمرداش مديرا للموقع الرسمي لنادي الزمالك. كل التهنئه لزميلنا طارق رضوان وكل الزملاء والاستاذ طبعا فتحي سند طبعا على راس المنظومه المشرف العام على هذا الموضوع. كل التهنئه ونتمنى نشوف اعلام زملكاوي جميل خالي من التعصب يهدف للم وجمع الشمل. حتى نلتقي وبيت رياضه جديد، لكم منا تحيه.